وحمدان ما تزعل، خلت لك انا اثنين يرفعون راسك فوق. مو بزين تسوي بعمرك كذا، الاعمار بيد الله. القضاء والقدر صح، لكن انتبهت له والله يا ربي حس بغصه في قلبي والله العظيم. اللي صار فيني مو بطل، هذه غلطتي وقراري ومسؤوليتي. انت ما كنت السبب يا ابوي، حط في بالك هالشيء. شو رايك بعد نطلع بالبيت مره وحده ونتخلص من كل ذكريات تم؟ خالد انا ما قلت لك ودي سكراب، هذا الشيء الوحيد اللي كان يجمعني انا وحمدان، وانت تبغى تحرمني منه؟ ابوي